السلام عليكم. فضلا وليس أمرا، المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتوصلوا بالجديد. جزائري، هيا قلت هاي انا عايش في الدبزه معاه جزائري هو، والله ما نتخلص عليك عاودي انا نحلف ولا هو يحلف. قلت له كيما نقولوا 2 اورو ونزلت، حشمت بولحيه هكا، قلت له وبدا اهل الجزائر نبغوكم، هذه غير الدولة بيناتهم، الله يسهل. صح ما عليناش، صح. هذه على هذا الفيديو اللي نديره صرات لي اليوم ثاني. اليوم ثاني ركبت في طاكسي، جات في خاطري بقى لي نهار ونروح زعما نروح، قلت نروح نحمم. ركبت في طاكسي ثاني، قلت له ديني الحمام. مين خويا؟ جزائري. واه والله ما خلص عليك. جابني ما واش يخلص عليا. ركب معنا طاكسي كيما تاع بلادي، يجي يركب معك واحد هكا وكاع، يركب معنا واحد اخر، اي قال له هكا نهضروا، قال له هذا اخونا من الجزائر. جزائري، اوه قارع هاك خلص تاعي. قال له وزيد خلص تاعه. قال له لا صاي ما نخلص عليه. قال له لا وخلص تاعي وخلص تاعه. سبحان الله، نقول لك حاجة والله لا جاتني الدمعة على إخوان، السلام عليكم ورحمة الله. خوتي المغاربة، كنتمنىكم دعمونا في هذه القناة واللايكات ديالكم فضلا وليس أمرا. أكثرية ديال المغاربة كنعرف خوتي المغاربة كيحبوا جميع الشعوب، وما كيكون شي مواطن من أي دولة داخل المغرب كنتعاملوا معاه بطيبة الإخلاص وحسن المعاملة، وعندنا المغاربة كرم الضيافة. هنا غادي نشوفوا جزائري جاء المغرب، خاصة مدينة طنجة، ولأول مرة كنشوف جزائري كيتكلم بمصداقية وكيتكلم على الواقع المر اللي كيعيشوا فيه في الجزائر، وهو ما وضحش، ولكن حنا كنقولوا دائما نحن مغاربة وكنحبوا جميع الأجناس وما عندناش تفرقة وما عندناش عنصرية، لأن هذا إفريقي ونحن أفارقة، نحن المغاربة أفارقة، ما كنديروش العنصرية بين هذا أسود ولا هذا أبيض، الإنسان هو الإنسان. حنا عندنا كراهية النظام الفاشل داخل دولة الجزائر، العسكر الجزائري وعبد المجيد كتبون راجل الزهرة هما السبب في هذه التربية الكراهية. بعض المواطنين الجزائريين ما كنعموش، كاينه جزائريين عندهم حسن الخلق وحسن المعاملة، ولكن كاينه بعض الجزائريين اللي تابعين النظام الفاشل راجل الزهرة عبد المجيد كتبون وعبد المجيد راجل الزهرة، وتابعوا النظام الفاشل هو شنقريحة الأول. المهم اخوتي خليكم مع التصريحات ديال هذا المواطن الجزائري اللي كيتكلم على الواقع وشنو المعاملة ديال المواطن المغربي داخل مع المواطن الجزائري وداخل المغرب. تبعوا الأحداث حتى النهاية فضلا وليس أمرا، وما تنسوناش باللايكات ديالكم. هكا كيما نقولوا مدي جديدة تاعنا القش وكاع. طاكسي ركبت معاه جزائري، هيا قلت هاي انا عايش في الدبزه معاه جزائري هو، والله ما نتخلص عليك. عاودي انا نحلف ولا هو يحلف. قلت له كيما نقولوا 2 اورو ونزلت، حشمت بولحيه هكا، قلت له وبدا اهل الجزائر نبغوكم، هذه غير الدولة بيناتهم، الله يسهل. صح ما عليناش، صح. هذه على هذا الفيديو اللي نديره صرات لي اليوم ثاني. اليوم ثاني ركبت في طاكسي، جات في خاطري بقى لي نهار ونروح زعما نروح، قلت نروح نحمم. ركبت في طاكسي ثاني، قلت له ديني الحمام. مين خويا؟ جزائري. واه والله ما خلص عليك. جابني ما واش يخلص عليا. ركب معنا طاكسي كيما تاع بلادي، يجي يركب معك واحد هكا وكاع، يركب معنا واحد اخر، اي قال له هكا نهضروا، قال له هذا اخونا من الجزائر. جزائري، اوه قارع هاك خلص تاعي. قال له وزيد خلص تاعه. قال له لا صاي ما نخلص عليه. قال له لا وخلص تاعي وخلص تاعه. سبحان الله، نقول لك حاجة والله لا جاتني الدمعة. علاه ديروا هذه الفتنة؟ يكرهونا نكرهوهم، partout كاين المليح والقبيح.